لله ما قد بدا صفوة وصفوة الخلق بنو هاشم وصفوة الخلق بنو هاشم وصفوة صفوة من بينهم محمد الهادي أبو القاسم أتى بدين قيم وادعين بين الضلال وهدى يجلب كيف ترضى هدية الأنبياء يا سماء ولت يا سماء لم يساءك بالله وفرحا لسنا من دونه وسناء أنت مصباح كل فضل فما أنت مصباح كل فضل فما نور الله نور الله أن دويت الأدواء وتولت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وهاب الأنام أحب نبيا الهاشمي محمدا أجل الورى ذاتا وأسلا ومعتدا صلي على محمد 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 اللهم يا ربي وسيد سادتي أحب نبي الهاشم يا محمد جل وعلا وأفلح ومجدا وأتيبهم نفسا وأتي ولو جدا أطاب لهم فأمان نشأ ومولدا صلي على محمد اللهم يا ربي وسيدي سادتي على كل فن على كل فن على كل فن اللهم انه بأنفر دين القريب وسنه صلي على محمد اللهم يا ربي وسيدي سادتي النبي الله داعيات لله
Insyaallah Fadilah Syekh Ismail Muhammad Yusuf Alam ke Alam Budaya Alam